وين راح يغيبوا الملاح؟ ما عندهم وين راح يغيبوا، راهم كل هنايا الملاح الليله هذه، كل هنا وكل ليله راهم كل معنا الملاح. تحيه كبيره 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 الى الشاويه الاحرار، الشاويه اللي ما يبيعوش اصلهم، الشاويه اللي باقين ديما متحكمين في اصلهم. تحيه كبيره الى الامازيغ، الى القبائل الاحرار ديال كازن. الوغ كما وعدتكم قبيل راح نتكلموا شويه على الناس اللي تتكلم على هذا المشكل اللي داروه الناس. يعني هو مسيو ماكرون نتاع فرنسا بغى يدير كيما دار أولاند. مسيو أولاند حتى هو رئيس فرنسا حب ديما يتقرب للجزائر، حب ديما يتقرب. داير على بالهم باللي كاينه اون استوار، كاين تاريخ، بغينا ولا كرهنا عندنا تاريخ مع بعضنا. ناس آلاف نتاع الجزائريين
لو كان تروحوا دوكا واش يقولوا لي سيمتيير في الجبانات في واش يقولوا ان فرانس، تشوفوا آلاف نتاع الجزائر اللي ماتوا علاش؟ تحت الدرابو نتاع فرنسا. خاطرش الناس اللي يحسبوا باللي فرنسا راهي ما بين 45 54 و 62، هذه نهار كي الناس حبوا قال لك اخويا انا نديروا الاستقلال نتاعنا كيما قال واحد خرجوا. مي لا فرنسا راهي من 1830 باش نتفاهموا مليح، والناس راهي تحت فرنسا. حتى جمعيه العلماء ما كانش واحد اللي ما كانش تحت فرنسا. يكذب عليكم الناس اللي يقول لكم الكابرانات نتاع فرنسا. شو هيك الهضره هذيك الكابرانات؟ ماشي الكابرانات، الناس كانوا دي زوفيسيي تقول لنا كابرانات تمسخر بيا. من 1830 ما كانش واحد اللي ما عندوش ناسيوناليتي فرونسيز حتى ال 62. وكان حتى صارت لا غير 1954 ديكرونشمون دو لا ريفوليسيون 1954. الباقي كامل كنا تحت فرنسا. الناس كل داير علاش اليوم الناس اللي عندهم اللي زادوا قبل 62 عندهم الحق باش يرجعوا يديروا لا ناسيوناليتي فرونسيز نتاعهم. بوركوا؟ باسكو نهضر على الناس اللي 62 كي كانوا الوقت هذاك مينور، هذوك عندهم الحق يديروا لا رينتيغراسيون تاع الناسيوناليتي فرونسيز. علاش كيروحوا توتشويت يسهلوا لهم الامور؟ باسكو كانوا دي فرونسي، دونك يزادوا سور الدرابو فرونسي يسموا دي فرونسي. الوغ التسهيلات اللي تمدهم فرنسا اليوم للجزائريين واحد ما يحصل عليهم، ما تحصل عليهم ني اخواننا التوانسه لا اخواننا المغاربه لا حتى واحد. لي زالجيريان عندهم ان ستاتيو بارتيكولي اون فرانس. واحد ما عنده حق يحل ان ريجستر كوميرس في فرنسا من غير لي زالجيريان. يعني عندنا ان ستاتيو بارتيكولي. مام الناس اللي راحوا برك وعطاوهم غير بيكزومبل الناس اللي باش يديو الكوارت نتاعهم، اول ما يجيو بريميرمون يعطوهم ريسيبيسي نتاع 3 موا او دانستالاسيون ولا نتاع 3 موا، ومن بعد ديريكتومون 10 ans. سي با لو كان نتاع الناس الاخرين اللي لازمهم يقعدوا 5 ans كل خطره يديروهم بالعام ما نعرف يعطيولهم ولا ما يعطيولهمش. مي لي سول او موند اللي عنده حق يدي لا ناسيوناليتي كيف اسمه le titre de séjour en France ولا اللي يدي لا رينتيغراسيون تاعو لا ناسيوناليتي فرونسيز سو سون بيان لي الجيريان باسكو الجزائر كانت ان ديبارتمون فرونسي. الناس تمشي وتتقدم كما تعرفوا فرنسا كانوا دو غير مونديال ميم فرنسا كانت احتلتها كيف اسمه الالماني في وقت هتلر، والجزائريين كانوا كل وقت هذاك مع فرنسا وحرروا فرنسا. وكما قال واحد والناس ماتت الاف اللي كانت كيف اسمه الجزائريين وفرنسا في فرد كما قال واحد الدم نتاعهم مع بعضهم. واليوم ثاني عندنا فرنسيس كما قال واحد مزوجين بجزائريات، آلاف دي فرنسي لليوم مازالوا يزوجوا بهم لليوم. وعندنا ثاني آلاف الجزائريين مزوجين بقوريات. دونك نو افون كيما قال واحد اون هيستوار كومون. سامبلومون كاينه ناس اللي مازال تحلب البقره باسم الماضي كيف اسمه كيما يقولوا الماضي الثوري. هذا مجاهد وهذا جاهد وهذا ما على باليش وهذا ما على باليش. هما اللي اشاك فوا ونزيد نعطيكم حاجه يا الناس، حبسوا لهم تشوفوا هذا اللي راهم يديو فيهم الاخر، تشوفوا يوليو يكفروا بالجزائر بالمقلوب. ومبصح اليوم نو باسكو البقره تحلب ما يحبوا ديما يبقاو يحلبوا مي سي ترو يا ابن عمي. واه من 54 نتوما تحلبوا البقره فضت راكم تشوفوا حتى الحليب ما كانش، والله ما كان الحليب. علاش؟ بوركوا؟ باسكو لا بودر غاليه، ما كانش الناس يجيب فيها كيما قال واحد والحليب تدعم فيه الدوله. دونك البقره فضت. على هذا لازمكم تحبسوا شويه، ما تبداوش كاشاك فوا وين كيما قال واحد والاستعمار يوم كانوا اخرين يهضروا على الاستعمار تاع فرنسا بصح ما شافوش هما استعمار. انتم بعدكم استعمار. شكون اللي يحتل الجزائر الاولى؟ يا اخي واش العرب هما اللي يحتلوها الاولين؟ شكون احتلتها فرنسا هي الاخرى اللي جات. انا مانيش لافوكا تاع فرنسا، مي فرنسا جات 1830 راه من قبل 1830 باش تلقاو شكون اللي جا 700 وكيلك. ماهوش العرب اللي جاو يحتلوا الجزائر واحتلوا المغرب واحتلوا كيف اسمه شمال افريقيا كامل احتلوا هما. هذا نتوما العرب باش نتفاهموا راكم نتوما ديكولونيزاتور باش تهضروا الساعه على فرنسا المستعمره. نتوما راكم استعمار. لو بروبليم هو ان كي جا مسيو هولاند حتى جاك شيراك جا وعيا قال لهم يا جماعه لازمنا الماضي نحيوه ونخدموا مع بعضنا.
اشاك فوا يخرجوا لك جماعه والاستعمار البغيض ولازم يعتذروا. وانتم العرب اعتذرتوا انتم على الشيء اللي درتوه، اعتذرتوا على النساء اللي اغتصبتوهم باسم الاسلام، اعتذرتوا على الذهب اللي ديتوه من الجزائر وطلعتوه للسعوديه وطلعتوه للبينسول العرب، الجزيره العربيه. اعتذرتوا انتم؟ ياكم ما اعتذرتوش. راكم اليوم بعدكم تحسبوا فينا كيما قال واحد تحت رجليكم. اعتذرتوا انتم؟ علاش غير فرنسا اللي تعتذر؟ كاع انتم راكم انا مانيش افوكا نتاعها، بصح علاش غير فرنسا بقيت؟ علاه ما يعتذروش الاخرين؟ كل الاتراك والناس كل اللي يحتلوا الجزائر كل يجيو يعتذروا. شفتوا غير فرنسا انتم؟ فرنسا هو كي جات بنات الجزائر وقرات الجزائريين وبنات اليوم البنيات هذه كل. دوك نزيد نعطيكم انا واحد السيد، هذا رئيس البلديه نتاع الجزائر الوسطى، واش يتكلم السيد هذا تسمعوه باللي الناس هذو. والمشكل قبل ما نعطي لكم السيد هذا واش قاعد يقول، المشكل من هو كما قلت لكم قبيت يا ناس، يا الجماعه هذو اللي راهم كيما قال واحد اشاك فوا ينعتوا فرنسا بالصبع. هاي فرنسا حتى كي ما تكونش النو قال فرنسا، حتى كي ما تكونش النو قال فرنسا. هل انتوما راكم ضد فرنسا غير بالهضره برك، بصح تروحوا تداويو كل في فرنسا، ولادكم يقراو في فرنسا، شريتوا دي فيلا في فرنسا. واذا تحبوا نعطيكم حتى الاسامي تاع الناس اللي كاينين ما انا ما عندي ما دخلني فيهم، بصح لازم لا بلاك تحبس، لا بلاك لازمها تحبس. كيفاش؟ حرام علينا وحلال عليكم انتوما. حرام على الشعب مسكين اللي يبقى يداوي في السبيطارات المخليين، وحلال عليكم انتوما تروحوا لفرنسا تداويو في فرنسا. حلال عليكم، مادام حلال عليكم انتوما حتى الشعب لازم يكون حلال عليه. اذا تحبوا تعاديوا فرنسا لازم الكل يعاديوها، الشعب كامل يعاديها وانتم اللي تمدوا ليكزامبل. الناس هذو لي ريسبونسابل هما اللي يمدوا ليكزامبل، ماهوش انت تجي تقول للشعب لا تخطب عليهم وفرنسا هذه راهي المجرمه وما نقبلوا لهمش وما نتفاهموش معاهم ومن هنايا وهما يروحوا يقفلوا لي فيزا على الناس مساكن كما قال واحد. حتى الناس اللي عندهم بلي عمهم واخواتاتهم وخيانهم ساكنين في فرنسا ومنهم ما يقدروش يروحوا يشوفوهم. دونك شكون اللي خاسر فيها؟ خاسر فيها الشعب. انتم ماكمش خاسرين، انتم كلمه زوج تهز التليفون الو شوف لي s'il vous plaît un visa pour moi et pour ma fille. Oui on va y aller pour faire un tour et on revient. انتم تو سويت تلاقيكم كيف اسمه الطوموبيلات نتاع السفاره في الايروبور يهزوكم يديوكم. بصح الشعب نو ما عندوش حق. الشعب يبقى يموت لهنايا ولا يروح للسبيطار يلقى حتى الاكسجين ما عندهمش. نورمالمون كيما انتم كيما الشعب كامل داويو انتم في هذه السبيطارات نتاع الجزائر. حتى حنا ما عادش نروحوا لفرنسا خلاص. واحد ما عاد يروح لفرنسا، ماهوش حلال عليكم وحرام علينا حنايا. هذه ماشي عادل. هذه اذا حبيتوا فرنسا هذه نديروا عليها كروا روج يلا توتسويت. ما انتم تحبسوا حيت انتم تضروا تداويو عندنا حنا. علاه انتم تحكموا توتسويت تجيو تداويو في فرنسا؟ بوركوا؟ علاش؟ نقولوا لنا تراش علاش؟ وبصورت من هذو صورتكم انتم يا صورة الشعب اللي كنتم قاعدين تداويو بهم. حنا كيما قال واحد ربي يجيب الشفاء لاي بشر. بصح مادام واش يقولوا انتم تداويو، حتى الشعب عنده حق يداوي، حتى الشعب عنده حق يدي فيزا نتاع فرنسا، حتى الشعب عنده حق يروح في فرنسا ويسكن في فرنسا. صار انتم تروحوا تسكنوا وديروا دي فيلا وديروا منها، والاخرين ما كيما قال واحد لا لازم يطلبوا واش يقولوا مشكل ولا جهه يصروا لازم يطلبوا كيف اسمه يطلبوا السماح. يحبسوا انتم ما تروحوش لفرنسا خلي يطلبوا السماح زياي. حبسوا ما تجيش تروحوا. حبسوا قال اخويا احنا خلاص الطياره ما تجيش تهبط في فرنسا. نو انتم لا انتم تروحوا. انتم tout de suite le visa passeport diplomatique vous n'avez même pas besoin de visa. والشعب مسكين كي ضل واحد عنده بنته ولا اللي ما قدرتش تداوي في الجزائر ولا منها باش تروح تبعث لها بريزون شارج ما تروحش. نو بورتون صورتها هي. روح نشوفوا هذا سي محمد هذا اللي راه يحكي اللي قعد وما لقاش واش يدير باش يدي ناس تصفق عليه وينعت روحه وطني زعما. هذا رئيس البلديه نتاع كيف اسمه on va le voir نتاع الجزائر العاصمه. اتوندي دوك نحوس لكم عليه باش تشوفوا الناس واش راهي تهضر. تشوفوا كيفاه يعني الناس هذو اللي فوالا. هاو سي بطاش اسمعوا له تشوفوا. مانيش نسمع لكم كلش باسكو ما عنديش وقت. نسمع لكم غير قطعه من واش يتكلم سي خونا. فوالا اسمحوا لي دقيقه. فوالا هوب. الناس هذو حبوا ينعتوا روحهم بلي راهم زعما راهم وطنيين اكثر من المواطنين الكل.
اسمعوا اسمعوا. Le ministre français, le dernier, c'est le président français Macron. C'est normal parce que le président d'APC Alger Centre, donc, كي يجيك هذا رئيس بلدية الجزائر دونك هذا الوسطى المينيستر بالطاش. هذا مينيستر دو لا سونتي فرونسي ما بيني مينيستر اللي استقبلت مي ما رحناش لا كروند بوست، رحنا لواسمو جزنا استقبلته في اودان موريس اودان حتى الباب لا دوزيام بورت برينسيبال تاع لونيفرسيتي دالجي. دونك تما بدينا نحكيو على لي زيمابل، بدا يحكي الامباسادور يولي يهضر على لي زيمابل اللي بناتهم فرنسا. عبالك تحس باللي شغل مازال مطمعين يولوا. طامعين. دونك نوليو ليها اكسيتيرا، تحس باللي كيلكو بار نون با كونسومي انت اللي خرجت فرنسا. منا من الجزائر. دونك لحقنا للباب تاع لونيفرسيتي قالوا الامباسادور كي اليوم واقيلا حاكم الامن الداخلي ولا الامن الخارجي اللي هو في فرنسا هو اللي كان امباسادور هنا. دونك قالوا مسيو المينيستر هكذا وكانوا لا بروتيكسيون اكسيتيرا. قالوا مسيو المينيستر مسيو لو مير دالجي سي ان كابيل با كوم لي مونتور دو بوفوار. Ils m'ont pas comme le pouvoir algérien, ils m'ont. دركا يكذبوا ولا ما يكذبوش الله يسهل. Donc قلت له son excellence pardon je crois vous avez gaffé avec moi, il faut rectifier ce que vous venez de dire. قال لي واشنو؟ قلت له انا je suis pas kabyle, je suis un algérien, un mazigh arabe et musulman, je suis pas kabyle. صفقوا عليه صفقوا. et ben بعد تما شفتوا كيفاه البوبيليزم، شفتوا كيفاه البوبيليزم. ها كيفاه البوبيليزم. انت يا سي بطاش، انت انا نجاوبك، انا في بلاصتي انا مانيش افوكا نتاع فرنسا، من جاوبك يعني انا حتى انا الجيريان كيما قال واحد، بصح انا شاوي، انا مانيش عربي كيما تقول انت مانيش كابيل عربي. خلطها، انا مانيش كابيل. تو دابور لازم يكون الرجال هما اللي كابيل، هذه الاولى. ثانية تقول انا جزائري، واش يقولوا امازيغي وعربي. قاعد تكسر بالناس ولا سي بطاش؟ ما زلتوا تمسخروا بالناس ولا واش هو؟ واش هذا مازيغي عربي هذا؟ منين جبتها هذه؟ ولا حبيت الناس ديما تصفق عليك، هم صفقوا عليك. مي هذه تجي بوبوليزم. ولو كنت في حل يا سي بطاش، كنت البنيه هذه اللي جا شافها الامباسادور والوزير نتاع فرنسا، لو كان جيت صحراء دار غاز كيما القبائل الكل، كنت راك ريبتها ودرت واحده اخرى نبنيوها حنايا باش كي يجي نتاع فرنسا ما يلقاهاش، ولا تنعتها له غير في التصويره قالها كنتم واش خليتوها خربه وحنا ها واش درناها حنايا، وتنعتها وتقولوا ها واش درناها حنايا كوم سا تم يقول لك وي سي فري يعطيكم الصحه انتم لي زالجيريان. مي ماهوش تخليها كيما راهي كيما قال واحد وجيت نعت سي نورمال هو نعتها الاخر قال له هذه حنا نتاعنا حنا اللي بنيناها. واش حبيت يقول مسيو بطاش هو اللي بناها؟ واش حبيت يقول؟ فهمنا طراش. اذا كنتوا فحوله وتخدموا ريبوا شي اللي خلتها لكم من فرنسا او موان حتى كي يجيو هما فيزيت ما يلقاوش حاجه اخرى. مي نتوما ماكمش قادرين. اي راح تريب كيف اسمها القصبه راهي قريب تريب، ما نجمتوش حتى ترموها برك، حتى ترموها ما نجمتوش. وتعرفوا غير تهضروا برك قال لي لي مونتور وما نعرفوهاش لازم نسمعوه حتى هو واش قلت له انت نورمالمون، نسمعوه حتى انت واش قلت له، حتى نقول لهم هذا راهو ستان كابيل ماهوش مونتور، حتى نسمعوه انت تو دابور كيس تو هادي انت ما سمع انت ما تقولش واش قلت له انايا. لو كان نسمعوه حتى هو دوك يرد عليك ويقول لك واش كنت تقول انت. دونك انت حبيت تنعت روحك باللي زعما نتايا راك خير من فرنسا وما نعرف عليه وما نعرف واش. يا سي بطاش ما نعرف كيف يقولوا اللي يقراه ذيب نتاعنا حنا يقولوا هكا، اللي يقراه ذيب حفظوا سلوكي يا ناس. خليكم الهضره هذه. الشعب فاق بكم، الشعب ما عادش منكم. الشعب اليوم كيما راكم تحبوا لروحكم لازم تحبوا للشعب هذا باش ينتهموا مليح. الشعب هذا سي فيني ما عادش يثيق فيكم دوكا، سي فيني. مال فين تسبوا فرنسا تسبوا ومن بعد تهزوا الطياره تروحوا تداويو عندهم. صاي الشعب فاق بكم. تسبوا فرنسا وتحكم الطياره ويتلاقاوك الجماعه واش يقولوا بلي فواتور دوبل نتاع الشعب كيما قال واحد تاع لومباساد، يديوك كيما قال واحد في لي فيلا تضرب راحه نتاع 3 شهور و 4 شهور لليوم. بعد اليوم نهضر معاكم اليوم 2 مينيستر راهم في فرنسا. راكم تمسخروا برواحكم ولا تمسخروا بالناس؟ الشيء اللي تحبوه لرواحكم تحبوه للناس. ثاني الشيء اللي تحبوه لولادكم لازم تحبوه للشعب الجزائري. هذا ماكرون ما دار حتى حاجه. ماكرون حتى هو دار كيما دار كيما اسمه الرئيس واش يقولوا اولوند، وكيما دار حتى ساركوزي
حتى ساركوزي جا قال لهم يا جماعه ماذا بينا ما نبقاوش نهضروا حنا على هذا وانتم وهاكم منا ومنا، هذا ماضي نديروا الميموار مع بعضنا ونخدموا مع بعضنا ونروحوا كما قال له ساركوزي. واختار ساركوزي كان يمشي في الجزائر وقال له صحفي قال له مسيو ساركوزي وكيفاش تطلبوا السماح؟ بيان ساركوزي حبس قال له واش من السماح نطلب من عندك انا؟ كاش ما درت لك انايا؟ كاش ما شفتني درت حاجه باش نطلب منك السماح؟ قال له نو نهضر لك على الناس اللي جاو ايزون كولونيزي لالجيري. قال له مسيو، قال له الناس اللي جاو كولونيزيو لالجيري، قال له جو شوي كونتر لا كولونيزاسيون، والناس اللي جاو كولونيزيو لالجيري روح لهم هما يطلب منهم يقول لهم يطلبوا منكم السماح. قال لهم انا خاطي، قال لهم انا خاطي، قال لهم انا جيت باش نخدم معاكم، اذا تحبوا نخدموا مرحبا، ما حبيتوش تخدموا جو رونتر شي بوا. حتى كيف حتى ماكرون اليوم، حتى ما تقول لي ماكرون راه يجري على الانتخابات وما نعرف ما هو، ما على بالوش بك وراك رايح يا راجل نلعب شيطان. حتى شوفوا نتفاهموا مليح، شوفوا يفضل كما يقول واحد تكونوا ناس، تكونوا اذكياء وما تمسخروش بالشعب، فهمت ولا لا؟ انت تقول لي انت اليوم راهم جايين على الانتخابات نتاعهم باش الجزائريين يفوتيو معاه لهيه، الجزائريين يفوتيو معاه لهيه بلاش مزيتك، بلاش علاه الجزائريين راهم يستناو في الجوفرنمون الجزائري يعيطوا لهم يقول لهم فوتيو مع ماكرون ولا فوتيو مع الاخر. انا على الشيطان يا ناس، انتم راكم تمسخروا برواحكم ولا؟ ونجي نقول لكم يا بالريسبونسابل هذا اللي كان يهضر وكاع لي ريسبونسابل كاملين، لو كان غدوه تقول لهم فرنسا اسكو تحبوا لا ناسيوناليتي فرونسيز ولا تحبوا ناسيوناليتي الجيريان، بالحرام غير يسامحوا كامل في الناسيوناليتي الجيريان باش نفهموا مليح، نعرفوا التفكير هذو نعرفوهم. ما كيما يقولوا الناس يقولوا نتاعنا حنا ثاني شاتي البن وندرك الطاس. خليكم من الهضره هذه يا ناس، خليكم. ونجيب لك يا سي بطاش، انت تقول لا مازالت فرنسا مطامعه، انا نقول لك الحق يا سي بطاش، راك مازال تعيش في 63 في 62 وقيله ولا منها، والله لا على بالها بك فرنسا ولا تجيك ولا الواه يجيو كي يجيو عندك واش يديروا؟ الحانوت فارغه، واش يجيو يديروا عندك؟ ما خليتوا لها الجزائر كاش ما فيها دوكا، واش بقى فيها الجزائر باش يجيو عندك؟ واش يقراو اليوم فرنسا راهي كانوا عندها هذو اللي مازالوا تحتها لا نوفيل كاليدوني، وهذو منا راهم يحبوا يسامحوا فيهم، راحوا لهم مختلفات. ماكرون قال لهم ديروا الانتخابات، سي لا دوزيام فوا يديروا انتخابات وما حبوش، قال لهم ما نخرجوش نبقاو معاكم، قال لهم ما نحبوش نرجعوا كي الجزائر. انتم واش بيكم هذا تكلخوا الناس ولا؟ شكون اللي راه يموت في البحر يا سي بطاش؟ شكون اللي راه يموت في البحر؟ راهم الفرنسيس اللي يموتوا في البحر باش يجيو عندنا ولا نتاعنا حنا اللي يموتوا في البحر باش يلحقوا فرنسا؟ انتوما اللي خليتوهم يموتوا في البحر باش يلحقوا فرنسا، انتوما اللي لو بوفوار. خاطرش لو كان انتوما خدمتوا البلاد وخدمتوا الجزائر ولا باس عليها، وكما قال واحد ما كانوش الناس تموت في البحر باش يلحقوا فرنسا، ما كانوش يخرجوا فرنسا ويلحقوها باش اليوم باش يعيشوا لهيه. مي انتوما نو، انتوما كما قال واحد ليكم انتوما بيان لازم ماذا بيكم انتوما فرنسا ما كانش علاقات، خلاص ما كان ني فيزا ني ريان دو تو ما كان حتى حاجه، سي نورمال. انتوما ماذا بيكم علاش؟ باسكو انتوما ما تحبوش الغاشي يكون يطلع لفرنسا، تحبوا تروحوا انتوما برك. هذه يفول دير يا ناس. حبيتوا تقولوا فات سكو جو فو دي مي نو في با سكو جو في، حبيتوا تقولوا كيما هكا. هذه هي سي نورمال. انتوما شاك فوا تدخلهم مشكل، ولا جاو يجيني مؤرخ انايا هذا تاع العرب عربي، واحد مؤرخ جابوه زعما والاخر وبنجامين ستورا، جابوا لي بنجامين ستورا. يا محمد بنجامين ستورا راهو جزائري خير منك، هو ماهوش محتل هذا بنجامين ستورا سي ان الجيريان جويف. اذا ما تعرفش التاريخ يا سي المؤرخ سي ان الجيريان جويف، باش نتفاهموا مليح. كيما انا شوي الجيريان، كيما قال واحد مسلمان، ما جيناش دخلنا على الجزائر كيما دخلتوا عليها انتوما. احشموا شويه ويجيكم بالتكلاخ الناس فاقوا بكم، ما عادش تهضروا الهضره هذه. كيفاش بنجامين ستورا تقول انت عنده ناسيوناليتي فرونسيز مي il est algérien, il est né en Algérie, c'est un Algérien de confession juive. كيما انا شوي الجيريان دو كونفيسيون مسلمان، دونك ما كاينش فرق بيني وبينهم، وهما ما جاوش احتلوها، هما جاو نورمال، جاو قعدوا نورمال، تبطنوا نورمال، خدموا معنا نورمال كيما اللي في تونس كيما اللي في المغرب. سامبلومون حنايا يا اخي راكم تعرفوا حبينا نكونوا اكثر فلسطينيين من الفلسطينيين كيما يقول واحد. لو كان تشوفوا محمود عباس كيما قلت لكم، كنا نعطيكم محمود عباس واش كان يهضر، توليو تسكتوا، ما عادش تهضروا، خلاص ما عادش تهضروا. دونك لازمكم تحبسوا من التمسخير على الناس، والبلاد هلكتوها، لازمكم تروحوا تخليوا البلاد يا سي محمد، يا المسؤولين نتاع الدراهم والمسؤولين نتاع الكوطا، لازمكم تخليوا الشعب، يكون خليتوا الشعب وحده، الشعب يعرف شكون يختار.
من نتوما تحكموا الشعب سوا تجيو تمسخروا بهم بالباسي ريفولوسيونير ولا بالاسلام. هذا هو واش هلكتوا نتوما الشعب. اوترومون الشعب يعرف شكون يختار، ما يختاركمش نتوما متهنيين. دونك لو كان نلقى كيف اسمو قدام خطره نقول نوجدوا وما وجدتوش. نعطي لكم انايا كيف اسمو الرئيس تاع فلسطين واش قاعد يتكلم. الرئيس تاع فلسطين واش قاعد يتكلم، خاطرش الرئيس تاع فلسطين ماهوش كيما قال واحد، ماهوش غبي، على بالو بلي ما يقدرش يغلب اسرائيل. اسرائيل سي اون بويسونس، بالك سي اون غروند بويسونس اكثر من لي بويسونس الاخرين. علاش؟ باسكو راهي تحت حمايه لي ستازوني دامريك، راهي تحت حمايه فرنسا، راهي تحت حمايه لا غروند بريطاني، راهي تحت حمايه لوكسيدون. اروح انت غلبها انت غلب الصباح، اروح انت غلبها غلب الصباح. تحس فيه راقدين، ماهمش راقدين. فوالا راهو هنا محمود عباس. اسمعوا هاي، اسمعوا كي عاد حبيتونا نوصلوا لهذا الشيء هذا. انتم واش راكم قاعدين تهضروا؟ اسمعوا محمود عباس. يا الناس اللي تحبوا تكونوا فلسطينيين اكثر من فلسطينيين، فوتاي ليكوتي، تحبوا تكونوا فلسطينيين اكثر من فلسطينيين. اسمحوا لي اوب مع اسرائيل. تفضل يا سي محمود عباس. سمع الجزائريين اللي مازالوا ما نريد ان نعمل سلاما معها ونعيش بسلام معها، وعندما يحصل السلام بيننا وبين إسرائيل هناك 57 دولة إسلامية كلها مضطرة أو راغبة أن تقيم علاقات مع دولة إسرائيل. وأجدد التأكيد مرة أخرى أن صراعنا ليس مع أتباع الديانة اليهودية. نحن لسنا ضد اليهود، نحن مسلمون لسنا ضد اليهود. المسلم الذي يقول إنني ضد اليهود فقد كفر. الحمد لله. هذا رئيس نتاع فلسطين. ويجيني انا واحد كيما قال واحد، يجيني واحد انا من الجزائر ويقول لك احنا مع فلسطين ظلمه مظلومه واليهودي المغتصب واليهودي نعلهم الله. مي سي دو نامبورت كوا. هاكم تشوفوا هاو فلسطيني رئيس تاعهم. قول لي انت هذا بايوع حتى هو. الناس كل بايوعه الا انتم اللي راكم ماكمش بايوعين. يا سيدي نعتونا برك واش ديروا يا ناس. نعتونا لو كان موا خدمتوا البلاد باش غدوه الصباح حتى اللي يحب يحل فمو قال حبس يا سي محمد. حنا الجزائر تستقلت 62. اليوم الجزائر نتاع اليوم ماهيش تاع 62 نتاع 63 نتاع 63 و 65 و 70. كي يشوف الجزائر يلقاها تشعل. اليوم يخربها الجزائر، راهي خربه حتى الحليب ما كانش. سبيطارات خربه كيما قال لك هذاك كيف اسمه ولقاها مخروبه نتاع كيف اسمه تاع النهار سيد ولقاها مخروبه. سي نورمال. اليوم جاي وزير نتاع فرنسا سي نورمال ينعتلو يقولوا هذه تاعنا احنا اللي بنيناها. كون في حل ريبها وخدم واحده اخرى. نتايا كون في حل وريبها وخدمها واحده اخرى. ما تقدروش تنجموا ديروا والو رين ديتو. تنجموا تهضروا وتنجموا تديو الدراهم تاع الشعب برك. هذا ما كان. هذا واش كنت ناوي باش نقول لكم. نزيد نعاود ان شاء الله من بعد ندير نوتر فيديو ان شاء الله تكون ان شاء الله على الحراك كيما مالفين. ونقول لكم الناس اللي كانت اللي قاعده تعيش نقول لهم بون ابيتي اي ا تو تالور ان شاء الله بحول الله.